كيفاش حتى انت تقدر تلقى بزاف ديال التجارب باش تمشي ليهم. واول حاجة نبدا بها هي راه في ظرف 3 ايام عشت 3 ديال التجارب اللي مختلفين. تجربه فين كنخلي اثر وكنوجه تلاميذ البكالوريا، تجربه اللي كنرجع فيها ولد صغير مع الوليدات وكنأطرهم، وتجربه كصانع محتوى وكنحاول نبدل شي حاجة في المجتمع ديالنا. والسر باش تعيش التجارب هو ما كاينش سر، غير خاصك تعرف فين تبدا وصافي. مثلا هاد ال site اللي زوين بزاف وغادي تلقى فيه بزاف ديال الفرص اللي زوينين، ولكن من غير ال site حاول تعرف على بنادم بزاف اللي كيمشي في هاد الفرص، حيتاش تما فين كتوليو تبادلوا الفرص بيناتكم. وحاجه مهمة، حاولوا تونجاجو في جمعيات، وباش تلقاوهم قصدوا اقرب دار الشباب ليكم. وباش نكون اول واحد كنساهم هو انا اللي كيعرف اي جمعية زوينة ولا صفحة مهتمة بالفرص، خلي لينا في commentaire المدينة والصفحة ديالهم، واللي قريبه ليه شي حاجة يتوكل على الله. وهادشي كامل غير باش نكون خدمت.